السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض بسكوت اليانسون بطريقة سهلة. انا جبت 6 بيضات، هحط عليهم فانيليا واحط كوباية سكر، وبعاير بالكوباية الازاز العادي، المج الازاز العادي. هضرب بقى كويس. طبعا لو مفيش مضرب هنضرب في الخلاط عادي جدا. هضرب بقى حوالي مثلا دقيقتين كده لحد ما الاقي اللون اتغير والخليط لونه فتح كده بالشكل ده. كوبايه الا ربع زيت محضراها معايا. زيت طبعا يكون زيت ذرة او زيت يكون ملوش ريحه عشان ما يبوظش البسكوت. هحط بقى هو انا شغاله كده بضرب، هحط الزيت بالشكل ده كده، والخليط معايا تمام بالشكل ده. معايا بقى 3 كوبايات دقيق عادي، دي معلقه خل. هضرب ضربة كمان عشان معلقة الخل. وبعدين معايا بقى الدقيق مجهزاه، 3 كوبايات دقيق من نفس الكوباية. احط عليهم باكو بيكنج باودر، واحط رشة ملح، واحط معلقتين ينسون. اليانسون انا باخده على النار كده يعني تحميصة خفيفة، وبعدين بضربه بطحنه كده نص طحنة، ما بطحنوش قوي. لو انتوا حابين ان انتوا تسيبوه زي ما هو تمام. انا المرة دي عملته زي ما هو عشان اجربه وطلع حلو قوي. فبراحتكم، حابين تديله يعني تطحنوه كده نص طحنة جميل، حابين تسيبوه سليم زي ما انا سبته كده. المرة دي انا سبته صحيح فطلع طعمه حلو قوي، ما غيرش في الوصفة حاجة، بالعكس طلع طعمه حلو. حطيت بقى الدقيق، قلبته كويس مع بعضه الاول، واليانسون ورشة الملح والباكل بيكنج باودر، وبعدين حطيتهم حبة حبة كده. اديتهم ضربة خفيفة، وبعد كده بقى ايه كملت بالسباتيولا. عندي بقى صينية، يعني يستحسن ان هي تكون صينية مستطيلة عشان تعرف بعد كده تقطعوه يطلع بقى صوابع كده مظبوطة. انا هجيب ورقة زبدة، ورقة الزبدة بدهنها دهنة زيت خفيفة عشان البسكوت يطلع منها ما يلزقش فيها ولا حاجة. يعني بعمل احتياط ان انا ادهن دهنة زيت خفيفة. ولازم يا جماعة الزيت يكون زيت ذرة او زيت انتوا واثقين ان هو يعني ملوش ريحة ومش هيغير من الطعم. حرام احنا بنبقى حاطين مكونات كتير وفي الاخر نلاقي الطعم متغير. لا طبعا نخلي بالنا من موضوع الزيت ده. انا بستعمل زيت ذرة في الكيك، حتى لو هحط للكيك او كده زيت ذرة بيبقى يعني بيبقى محافظ على طعم الحاجة. هفضي بقى المكونات بالشكل ده، وابتدي بقى افردها كويس بالسباتشولا برضو عشان تاخد شكل الصينيه. طبعا عايزه اقول لكم انه يعني وانتي بتحطيها الحجم بيبقى قليل، ما بتبقاش عاليه، لان هي بتدخل الفرن بتعلى سنه كمان. يعني انا دخلتها الفرن هي خدت حوالي من 20 دقيقه ل25 دقيقه، لان هي طبعا يعني سمكها قليل. طلعت بقى، سبتها لما بردت خالص وابتديت اقطعها صوابع كده. قطعيها بقى ايه الحجم اللي انت تحبيه. هي حتى وهي عايزه اقول لكم هي طريه كده طعمها حلو جدا، مش يعني مش شرط ان احنا نستنى تحميصها، هي طعمها حلو قوي. انا حطيت بقى الصينيه وابتديت ارصهم فيها، وسخنت الفرن تاني وشغلتها شويه عشان تتحمص بقى وتبقى مقرمشه. برصهم كده بالشكل ده.
عايزة اقولك اصلا انه وهي طرية يعني اتاكل منها كتير وهي طرية، طعمها حلو قوي قوي، وهي سخنة كمان بيبقى طعمها حلو. بس طبعا لو هي سخنة مش هتعرفي تقطعيها، لازم تستني لما تبرد خالص عشان تقطعيها عشان ما تتفتفتش منك. ودخلها بقى الفرن، شغلي الشواية والفرن شوية تطلع بالشكل ده مقرمشة بقى وجميلة، مع بقى الشاي بلبن مع النسكافيه. كمان تنفع قوي، المدارس داخلة علينا تعملوها للولاد الصبح كده ياكلوها. ممكن كمان نستبدل الدقيق بدقيق شوفان، هتبقى حلوة قوي، وانا جربتها طعمها حلو جدا. ان شاء الله تعجبكم. وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة دخول المدارس، ويا رب يا رب دايما الولاد متفوقين وربنا يوفقهم يا رب. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير، والسلام عليكم.